عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في قناتكم عقارات بومكنة، قناة الشفافية والوضوح وقناة متميزة في مدينة مكناس بالنسبة للعقار المتاح للبيع في جميع أحيائه. اليوم مشاهدينا الكرام بغيتكم تتبعوا معايا، حيت هذا العرض هذا غادي نعرفكم على كما تشوفوا في الصورة شقق وكذلك منزل complet بالنسبة للناس اللي باغيين يشريو منزل complet، او بالنسبة للناس اللي باغيين يشريو شقق في هذا المنزل الجميل اللي فيه جوج واجهات، والامام ديالو كما تشوفوا مشاهدينا الكرام الامام ديالو كاين واحد الجريدة ممكن يستغلها الانسان. اذا بقاو معايا في هذا الفيديو باش نشرح لكم الشقق اللي متوفرة، يعني السفليه بالكراج او بلا كراج، وكذلك الشقة الاولى والشقه الثانية اللي فيهم جوج واجهات. المساحة الارض 100 متر، المساحة اللي تعطى لنا بالنسبة للشقه الاولى تتولي زايدة تقريبا، تتولي فيها شي 120 المساحة الاجمالية. وكذلك السفلي اللي غادي تشوفوا معايا بال titre ديالو والكراج بال titre ديالو، première بال titre ديالها وكذلك ال deuxième بال titre ديالها، ملكية مشتركة بالنسبة للدروج وكذلك السطح. وبالنسبة للناس اللي بغاوها complet غادي نشرح لكم الثمن وغادي تشوفوا الفصاله و la finition، ممكن الانسان يقتني هذا المنزل complet اللي تتواجد في حي اناسي 3. اذا كما تشوفوا l'avantage الاول الشقة او الفرصده ممتازة جمالية، كذلك فيها الكراج اللي تتشوفوا مشاهدينا الكرام garage personnel وب titre ديالو بوحدو، وكذلك عندك هذه الجريدة هذه اللي قدام هذا المنزل الجميل. اذا على بركة الله ندخلوا نشوفوا اول فصاله هو ال rez-de-chaussée اللي فيه جوج واجهات. غادي تشوفوا معايا كذلك الفصاله ديالو والثمن ديالو مشاهدينا الكرام. وما تنساوش انكم تدعمونا باللايكات les abonnés باش يوصلكم العقار الجديد في مدينة مكناس. اذا l'entrée كما تشوفوا مشاهدينا الكرام هي هذه l'entrée. اذا عندنا في هذه l'entrée ثلاثة ديال الشقق، الشقة الاولى في السفلي، الشقة الثانية premier étage، والشقه الثالثة عفوا في deuxième étage. اذا ملي تندخلوا مشاهدينا الكرام تندخلوا في واحد le couloir، la finition ممتازه، تلقاو l'entrée ديال الباب ب les lettres بيبان ما شاء الله تبارك الله ممتازة مشاهدينا الكرام. وكما تتشاهدوا مشاهدينا الكرام دائما تبقى في واحد la finition ممتازه. وكذلك غادي تشوفوا معايا القبص والصباغه بلاتينيا وكذلك الفصاله الممتازة في هذه السفليه هذه اللي بالثمن 35 مليون وقابل للنقاش، ثمن جد مغري وثمن جد مناسب مشاهدينا الكرام. وبالنسبة للثمن ديال ال complet بقاو معنا باش نشرحوا لكم تفاصيل ديال هذا المنزل هذا باش نعطيكم الثمن والموقع وكذلك المساحة. بالنسبة للسفليه مشاهدينا الكرام، السفليه الثمن ديالها 35 مليون قابل للنقاش، تتوفر على مطبخ بال MDF، بلاكارات ما شاء الله داك الشيء غزال على حقه وطريقه كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام. وكذلك تتوفر لنا على صالون معزول بجوج شراجم، مساحة كبيرة تبارك الله، جوج واجهات. تنهضروا على سفليه جوج واجهات والثمن جد مناسب. وكذلك عندنا غرفة اللي تتشوفوا مشاهدينا الكرام، غرفة بال papier peint ومساحة كبيرة وفيها بلاكار مشاهدينا الكرام coulisse، وكذلك عندنا جليج كله باركي بالنسبة للغرف. اذا مشاهدينا الكرام الا هضرنا على سفليه رخيصة تنهضروا على سفليه عقار رخيص، ثمن جد مناسب، وكذلك تنهضروا على موقع جد جد ممتاز، وكذلك تنهضروا على الفصاله وكذلك la finition. اذا الى لاحظتوا معايا مشاهدينا الكرام السفليه اللي بغاها بوحدها 35 مليون مشاهدينا الكرام، المساحة ديالها تقريبا شي 75 متر، وتيبقى لنا الكراج فيه 15 متر. كذلك ال titre ديالو بوحدو، ربما الانسان اللي بغى ياخذ ال titre ديال الكراج زائد ال titre ديال السفلي ممكن، حيت مازال الدار خاوية، مازال حتى شي حاجة ما تباعت، مازال متاح ال complet، مازال متاح الشقق، واللي جا الاول تبارك الله. اذا كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام هنايا عندنا هذه المساحة هذه، وكذلك عندنا هنايا douche toilette، وعندنا vasque كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام meublée، وكذلك عندنا غرفة ثانية هنايا مشاهدينا الكرام بالنسبة لهذه السفليه هذه. اذا لاحظتوا مشاهدينا الكرام هنا الحمام بواحد الجودة عالية كما تشوفوا، الجفنه كذلك بواحد الجودة عالية، وعندنا هنايا الدوش وحمام ديال هذه السفليه هذه مشاهدينا. اذا تنبقاو دائما في واحد la qualité زوينة بالنسبة للخشب، بالنسبة la qualité ديال هاد la finition اللي بطبيعة الحال حتى حنايا حتى الانتباه ديالنا، لا بالنسبة للمنزل ولا بالنسبة لجوج واجهات ولا بالنسبة للموقع. وكذلك غادي تشوفوا معايا الطابق الاول. بالنسبة لهاد السفليه مشاهدينا الكرام نذكركم انها تتمتاز بمساحة 75 متر، الثمن كما قلت لكم 35 مليون. بالنسبة للكراج بوحدو راه تيتباع، وكذلك السفليه بوحدها تتباع. اذا ربما الانسان ياخذ السفليه بوحدها ويخلي الكراج، وربما الانسان ياخذ السفليه والكراج. شحال من واحد يقول لي شحال الثمن الكراج؟ الكراج مشاهدينا الكرام 15 مليون. الكراج ال titre ديالو مساحة 15 متر، 15 مليون مشاهدينا الكرام. اذا على بركة الله، هنايا غادي نطلعوا باش نشوفوا الشقة الاولى اللي مماثلة للشقه الثانيه، نفس la finition، نفس الفصاله. اذا فقط غادي نعتمدوا باش نوريكم شقه وحده مشاهدينا الكرام، وهي هذه اللي كاينه في الطابق الاول. اذا هنا مشاهدينا الكرام عندنا بلاكار اللي في l'entrée بهذا ال vasque، هذا ممتاز مشاهدينا الكرام كما تلاحظوا. كذلك عندنا واحد الرونق جميل جدا في هذا القبص هذا اللي غادي تشاهدوه معايا مشاهدينا الكرام، بهذا ال LED، بهذا الديكور، بهذا الفصاله. ما شاء الله، شقه غزاله دايزها الكلام في هذا المنزل الرائع مشاهدينا الكرام. اذا هنايا مشاهدينا الكرام كما تشوفوا واحد ال vasque في l'entrée، البيبان كلهم ليتر بواحد النوعية ممتازة مشاهدينا الكرام. هنا عندنا واحد ال séjour ب papier peint. كذلك عندنا هنايا صالون قبالته، وعندنا كذلك كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام plafond ب LED، وكذلك زويقات زويونين، زائد هذا الطابلو هذا ديال التلفازه. اذا مشاهدينا الكرام، دائما تلقاو واحد la finition ممتازة لهاد الشقق هادو اللي تتواجدوا في هذا المنزل هذا R+2. نذكركم، المساحة ديال هاد الشقق 100 متر، مساحة اللي كاينه اجمالية 120 متر، حيت الشوكة وتنخرجوا واحد متر 20 من هاد الجهة ومتر 20 من هاد الجهه، ضربها في 10 تتولي 120 متر زائد 100 متر. اذا هادشي شحال من واحد ما تعرفوش، تنزيدو نذكروه وتنزيدو نبينوه للناس. كذلك هنايا عندنا toilette و douche كما تشوفوا، ما شاء الله، بواحد la finition ممتازه، بواحد la qualité كذلك ممتازه. وتيبقى لنا هنايا كذلك مشاهدينا الكرام واحد ال vasque زائد واحد الطواليت هنايا مشاهدينا الكرام، طواليت اللي بلديه. اذا مشاهدينا الكرام، غادي نشوفوا دابا حاليا المطبخ اللي غادي تشوفوا معايا بواحد الحلة جديده، بواحد la finition ممتازة كما تشاهدوا. ما شاء الله، داك الشيء غزال على حقه وطريقه بالنسبة للمطابخ اللي كاينين في هذا المنزل هذا. ودائما كما قلت لكم، هذا المنزل هذا قبلت واحد الجريدة ممتازة اللي تيتباعوا شقق كما ذكرت الثمن ديالهم. وكذلك هذه الشقة اللي بغاها، ربما البيع ديالها 57 مليون قابل للنقاش، الثمن ديالها 57 مليون قابل للنقاش. تتوفر على ثلاثة الغرف، صالون، séjour، وكذلك توفر لنا على مطبخ bon équipé. وغادي تشوفوا معايا الغرف. بالنسبة للغرفة الاولى هي هذه، الشريجمات كلهم متاحين في الزنقة مشاهدينا الكرام، حيت عندنا جوج واجهات. بالنسبة للغرفة الثانية هي هذه مشاهدينا الكرام. والغرف كلهم مشاهدينا الكرام الاطلاله ديالهم على برا. والغرفة اللي تبارك الله بيت النعاس كما تنقولوا حنايا هي هذه، فيه جوج واجهات بالبلاكارات كما تشوفوا مشاهدينا الكرام، بواحد الزواقه جميلة جدا. اذا نذكركم مشاهدينا الكرام ان هذا المنزل هذا R+2 اللي بمساحة 100 متر في الارض، مساحة الشقق الفوق 120، مساحة اجمالية بالنسبة للسفلي والكراج. كما شفتوا معايا في الفيديو، بداية الفيديو، ان الثمن ديال الكراج بوحدو 15 مليون، الثمن السفليه مشاهدينا الكرام 35 مليون، والثمن الشقق بالنسبة لل première ولا ال deuxième 57، 56. اذا ربما الانسان يبغيها complet 160 مليون قابل للنقاش. بالنسبة للناس اللي بغات منزل complet، 160 مليون قابل للنقاش. وبعض المعلومات اكثر اتصلوا بنا، الرقم ظاهر على الشاشة باش نعطيكم معلومات اكثر على هذا العقار وفين جا. واللي بغى يشوفوا مرحبا به، حنا في رهن الاشارة ديال جميع مشاهدينا الكرام. وتبارك الله عليكم وفرجه ممتعه، ونتلاقاو في فيديو جديد على قناتكم عقارات بامكنه.